अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल? कुल्लु सादिक कोयस। Ana hati oed sura hada video sawa hada nafar ana sawa shil alprial alin huwa kalamati bisa alin mayati bisa hada zawal sakkar ana rakam hada blog sui blog hada shub nafar inta kullu nafar shub hada kap alibaba awal hada wazid koyes ana shub alin hada kap طريقة أنا ما في معلوم هذا كيف نفر هذا كويس لا ما في كويس أنا ما في معلوم هو كلام هو أكسيدنت ألين أنا ما في شوف أنا سوي بنغلاديش أنا شوف موجود بنغلاديش هو موجود السعودية ألين ممكن إن شاء الله هو كلام منا إن شاء الله يجي أكسيدنت أنا معلوم أنا فوق كوب الله هو كوب ما في كوب هذا هو معلوم ألين أنا أتي صورة شوف هذا واجد علي بابا واجد अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल? कुल्लु सादिक कोयस। Ana hati oed sura hada video sawa hada nafar ana sawa shil alprial alin huwa kalamati bisa alin mayati bisa hada zawal sakkar ana rakam hada blog sui blog هذا شوف نفر انت كل نفر شوف هذا كيف علي بابا اول هذا واجد كويس انا شوف الين هذا كيف طريقة انا ما في معلوم هذا كيف نفر هذا كويس لا ما في كويس انا ما في معلوم هو كلام هو اكسيدنت الين انا ما في شوف انا سوي بنغلاديش انا شوف موجود بنغلاديش هو موجود السعودية الين ممكن ان شاء الله هو كلام منا ان شاء الله يجي اكسيدنت انا معلوم أنا فوق كوب الله هو كوب ما في كوب هذا هو معلوم ألين أنا أتي صورة شوف هذا واجد علي بابا واجد